سلام اخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله. نتوما كتشاهدوا معايا هذا الفيديو في هذه الرشيمه غزاله تبارك الله. كما كتشوفوا هي هذه الرشيمه خدمتها بالغرزه الفرنسية، ها هي، وفيها شوية الخطفة ماشي بزاف و les brides، وخدمتها بالمردوخ في هذه الورده الكبيرة اللي كاينه الوسط. كما كتشوفوا هي هذه طلعت غزاله تبارك الله ما شاء الله، حتى اللوينات اللي فيها غزالين. كما كتشوفوا هي هذه طلعت تبارك الله غزاله. اللي بغات شي حاجة مرحبا نخدمها ليا، انا غنخلي النمرة مع الفيديو. شوفوا طلعت تبارك الله غزاله ما شاء الله. هي اللي خدمت لكم منها فيديو ديال الطرداخ وفيديو ديال الغرزه الفرنسية، عاد ساليتها دابا. المهم كما قلت لكم اللي بغات شي حاجة نخدمها ليها مرحبا على راس العين. انا كاينه في كازا، غنخلي نمره التليفون ديالي، واللي بغات شي حاجة ديرها ليا في الواتساب مرحبا على راس العين. المهم هي هذه كما كتشوفوا طلعت غزاله. وما تنساوناش اخوات من ال partage ومن ديروا abonner باش تبقى يوصلكم ان شاء الله كل جديد. وما تنساوناش من التعاليق ديالكم الزوينين. هي هذه كما كتشوفوا، واللي بغات شي حاجة مرحبا على الراس والعين.